مرحبا اهلا وسهلا معكم مبارك بيبي يحييكم في صفحتكم البيولوجيا بالدارجه. لا تنسوا الاشتراك معنا في القناه لتتوصلوا بالجديد. اذا في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا لاباغي دو غولجي. اذا في الفيديو اللي سابق قلت لكم بانه ما خصناش نفصلوا ما بين هذا الفيديو اللي وهذا الفيديو اللي سابق. اذا كاينه علاقه، علاش؟ شنو هي العلاقه اللي كتربط بيناتهم؟ هي انهم كلهم هذا الفيديو اللي سابق كيشكلوا لنا ما يسمى بواحد الحاجه اللي هي مهمه، اللي هي كتسمى لو سيستيم اندومومبرانير. اذا بما انه سيستيم، اذا كاين عندنا ريتيكولوم، راه شفنا ريتيكولوم اندوبلازميك غرانيولو ولا ريغو، ريتيكولوم اندوبلازميك ليس. دابا غادي نشوفوا لاباري دو غولجي، وبطبيعه الحال من بعد غنشوفوا لي فيزيكول لي زوزوم لي زوندوزوم. اذا في هذا الفيديو هذا غنشوفوا لاباري دو غولجي. اذا شنو هو لاباري دو غولجي؟ اذا اباري دو غولجي تسمى بغولجي لانه نسبه لواحد العالم اللي سميتو غولجي. اذا هذا العالم هذا اكتشف في الخليه واحد لاباري، وهذا لاباري هذا عباره على واحد لو كومبارتيمون انتراسيلولير كونستيتيي دو ريزيرفوار ابلاتي. يعني شنو هي دي ريزيرفوار؟ الا كنقول لك ريزيرفوار بحال المجوره، دي ريزيرفوار ابلاتي organisés en batterie de 5 à 10 unités interconnectées. يعني كاينين دي زونيتي مجوره واحد حدا واحد وكيتسموا لو ديكتيوزوم. اذا ديكتيوزوم، اذا لاباغيدوكولوجي كيتكون من مجموعه ديال المجوره. اذا كما كتشوفوهم ها هما، شفتوا؟ اذا عباره كل واحد كيتسمى ديكتيوزوم. اذا هاد لا ستركتور هادي كتسمى ديكتيوزوم، وهاد لي ديكتيوزوم انتركونيكتي، يعني مكونيكتين مع بعضياتهم. يعني هو الشيما الحقيقي مهم اللي تصور، وها هي بطبيعه الحال هاد الشيما هذا كيبين بانه كي داير. اذا لا ستركتور ديال هاد لاباري دو كولجي قلنا بانه ديكتيوزوم. alors chaque cellule contient un nombre plus ou moins important ديال لاباري دو كولجي، وكل خليه على حسب الاكتيفيتي ديالها تيكون عندها واحد لو نومبر مختلف في لي ديكتيوزوم، يعني في دوك الطبقات اولا في دوك المجوره ديال لاباري دو كولجي. D'un point de vue fonctionnel, il se situe entre le réticulum et la membrane plasmique, avec lesquels elle établit des relations transitoires par l'intermédiaire des vésicules. Les citernes de Golgi ne sont pas des structures isolées et figées. يعني أهم حاجة هادوك المجورة اللي وريتكم أولا هاد لي سيتيرن هادو بحال السيتيرنا كنقولو بالدارجة بالإسبانيا سيتيرنا، بمعنى واحد الحاجة كتعمر بشي حاجة، ولا كما قلت لكم بالمجورة. إذا هاد لي سيتيرن هادو ماشي سيباري، يعني سون انتركونيكتي. الوغ لا بولاريزاسيون دو لاباري، شنو هي لا بولاريزاسيون؟ اذا القطبيه قلت لكم بان عنده لا فاز 6 و لا فاز ترانس. اذا لا بولاريزاسيون ديال l'appareil de Golgi s'exprime par le fait que les saccules présentent deux faces distinguées. إذا كان جوج ديال لي فاز ديستينكت. اون فاس لونطري، اذا المقدمه ولا لونطري كتسمى لا فاز 6. اي اون فاس دو سورتي، هذه هي اللي مهمه، هي فاش كيخرجوا لي فيزيكول، كتسمى لا فاز ترانس. وفي لا فاز ترانس كتسمى لا فاز دو سورتي ولا دو ماتيراسيون. Les molécules synthétisées et transportées par le réticulum endoplasmique entrant dans l'appareil de Golgi par la phase 6. إذا أي حاجة جميع لي موليكول اللي كاينين كيدخلوا في لا فاز 6 ومن بعد كيخرجوا في لا فاز يعني ولا في لا فاز ترانس. Puis subissent des modifications dans les saccules de Golgi. إذا في لا فاز 6 كيدخلوا لي سبستانس، من بعد كيتوقع لهم لا موديفيكاسيون في وسط لاباري دو كولجي وكيخرجوا في لا فاز ترانس. اذا الطريقه باش كيخرجوا افون دو سورتير لي فيزيكول باغ لا فاز ترانس بور ديفيرسي ديستيناسيون، يعني عندهم مجموعه ديال لي ديستيناسيون قبل ما ان الموليكول تخرج من لاباري دو كولجي كتكون عندها واحد لا ديستيناسيون بحال مثلا لا ممبران بلازميك اولا لي زوزوم اولا ايتترا. ثلاثه النقط. Alors, le rôle de l'appareil de Golgi. شنو هو الدور ديال l'appareil de Golgi؟ De façon générale, l'appareil de Golgi est impliqué dans la concentration. الدور ديالو هو أنه كيجمع لي ماكروموليكول بحال لي بروتيين لي glycoprotéines etc. destinés à être exportés ou incorporés dans la membrane plasmique par exocytose.
إذا l'exocytose هو واحد الفينومين باش كتخرج الخلية لي غرو موليكول et les ainsi 3 grandes fonctions. إذا l'appareil de Golgi عنده الدور ديالو هو أنه كيخرج export ولا انكوربوري ولا كيدخل كيشكل الغشاء السيتوبلازمي او لا انه كيخرج مجموعه ديال الجزيئات اللي هي كبيره بحال البروتينات والهرمونات وما الى ذلك. اذا لاباري دو غولجي سير اولا كوم زان اورغان ديال دو تريتمون دومبالاج اي d'interposage des produits de sécrétion fabriqués au niveau du réticulum endoplasmique régul. اذا كيشطب وكينقي داكشي اللي كاين جو لو ريتيكولوم اندوبلازميك كيجمع جميع البروتينات ولا دوك الدهنيات ولا اي حاجه كلشي كيتجمع سوسي جوسكا سكو لا سيلول ريسواف لا كوموند دو سيكريتي. اذا داكشي كيجمعو لو ريتيكولوم اندوبلازميك حتى كتبغي الخليه انها تخرجو وكيخرج او مومون ديال لا ليفريزون les véhicules de sécrétion fusionnent avec la membrane cytoplasmique et libèrent leur contenu hors de cellules de l'exocytose. C'est le phénomène de l'exocytose. Alors l'appareil de Golgi traite des glycoprotéines afin de former surface de maturation des vésicules lysosomales contenant des enzymes lytiques. إذا l'appareil de Golgi الدور ديالو هو أنه كيعزل التري كنقولو الترياج يعني الترياج كنقولو التري هي انه كيستف ولا كيعزل كيقولك شي واحد كيتري شي حاجه بمعنى كيعزلها. الوغ لاباري دو غولجي il trie des glycoprotéines كيجمع لي glycoprotéines afin de former sur sa face de maturation يعني ملي كينضج des vésicules lysosomales contenant des enzymes lytiques. اذا الا كنقول لكم فيزيكول ليزوزومال فيها دي زونزيم ليتيك يعني اللي كيديروا لا ديغراداسيون. enfin il achève يعني كيجمع لا ماتيراسيون ديال لي غليكوبروتين الدور ديالو هو انه كيدير لا ماتيراسيون ديال لي غليكوبروتين qu'il reçoit du réticulum endoplasmique. Les protéines entrant dans le Golgi possèdent une cupule glycidique qui va perdre les os du greffe d'autres comme l'acétylglycosamine etc. ولا الجلاكتوز etc. يعني كيشكل البروتين كيدير عليهم الجليكوز ديالهم يعني كلشي كيدار في لاباري دو غولجي. باغ اكزومبل لي glycoprotéines ديال لي ليزوزوم بوسيد un mannose 6 phosphate qui les diffère des autres glycoprotéines. Cette phosphorylation constitue le marqueur qui permettra le trait de ces protéines dans le compartiment de l'appareil de Golgi. إذا هو l'appareil de Golgi. إذا l'appareil de Golgi بأن قلنا بأن هو هنا عندنا لا ممبران بلازميك في الفوق. إذا هذا ممبران سيتوبلازميك. إذا هاد لا ممبران سيتوبلازميك بطبيعة الحال مكونيكتي مع l'appareil de Golgi. إذا إلا خدينا هنايا هاد كيبانو هنايا كنسطر لكم بالاحمر كاينين مجموعه ديال المجوره كما قلت لكم. اذا هاد المجوره هادو كيشكلوا ما يسمى لاباري دو غولجي. اذا هنا عندي لا فاز 6. اذا هنا لا فاز 6 وهنا بطبيعه الحال عندي لا فاز ترونس. اذا هنا عندي لا فاز ترونس. هنا علاش هذيك هي لا فاز ترونس؟ لانه بكل بساطه هنا كيتشكلوا عندي لي فيزيكول. اذا هنا بدات كتشكل عندي واحد لا فيزيكول. هاد لا فيزيكول اللي تشكلات غادي تلتحم مع الغشاء السيتوبلازمي. يعني غادي تلتحم مع هاد لا فيزيكول هنا غادي تلتحم مع الغشاء السيتوبلازمي وبطبيعة الحال غادي تخرج لي كومبوزي لبرا ديال الخلية. اذا هاد لافاز هادي لا فاز ترانس. اذا هذا هو لاباري دو غولجي. هادو هما الادوار ديالو بطبيعة الحال. هذه هي لاباري دو غولجي. هذا هو الدور ديالو. في الفيديو الجاي غادي نشوفو لي ليزوزوم.